خذوا في قشم القبر رأسه قدام شيء قدام شيء قربة كده تاخذ منها ها خليها بس انتم كده بس لا قدنا يلا ما في مشكلة يمشي هيا دخل يا انت ده خلاص بسم الله بالتمشي انتم توب الكبار اكو اخر يوا انتم يوا اكو وراكم هناك اخر انتم ده كيف كبيره عندنا خلاص كبيره لا اجيب خلاص موني خلاص مصعب ومير هذا لسه وين هذا